واحد من كل 3 أجهزة بتتباع في مصر في الفئة المتوسطة هي الريدمي نوت، وبأكتر من 300 مليون مستخدم. بالتأكيد سلسلة الريدمي نوت هي السلسلة الأشهر لشاومي في مصر وفي العالم كله، وده ببساطة لأنها تديك مزيج من الأداء والرفاهيات بسعر رخيص. والسنة دي الريدمي نوت 12 بيبدأ بسعر 6300 جنيه لأقل نسخة لحد 7000 ونص لأعلى نسخة، ومع ضمان 6 شهور ضد كسر الشاشة لو اشتريت الموبايل في أول شهر. فهل الموبايل ده مازال محتفظ بالتوليفة السحرية لسلسلة الريدمي نوت ولا حصل تراجع؟ خلينا نشوف. ونبدا اول حاجه باداء الموبايل. الموبايل بيجي بمعالج سناب دراجون 685 مع 4 او 6 او 8 جيجا رام من نوع DDR4 اكس، وذاكره داخليه 128 جيجا من نوع UFS 2.2. والسناب دراجون 685 هو نسخه محسنه من السناب 680، المعالج المشهور جدا في الفئه المتوسطه واللي كان موجود في الجيل اللي فات الريدمي نوت 11، بتردد اعلى شويه وتحسن في مودم الاتصال، فبقى بيدعم بلوتوث 5.2. عدا عن كده فما فيش تغييرات تانية. اللي بيميز المعالج ده واللي مخليه منتشر في الفئه المتوسطه والشركات بتحب تستخدمه هو ان كفاءه المعالج ده في حفظ الطاقه عاليه. انت قدام معالج مبني بدقه تصنيع 6 نانومتر، ده بيخليك لما تيجي تبص على ارقام البنش ماركس تلاحظ انها قريبه جدا من الهيليو جي 85 وجي 88، ودول بقى لهم كذا سنه موجودين في السوق. لكن في الحقيقه السناب دراجون 680 و85 اكثر كفاءه، والكفاءه هي الشيء الاهم في الموبايلات، مش السرعه القصوى او البيك برفورمانس اللي بيقيسها البنش مارك. وده ببساطه لان الموبايلات مصممه انها تشتغل 99% من الوقت بسحب طاقه قليل عشان تقدر تحافظ لك على البطاريه اللي موجوده، وعشان برضه الموبايل ما يسخنش زياده عن اللزوم. وهنا بتيجي فكره انك تعرف مدى كفاءه المعالج ده، المعالج اللي بيقدر يوصل لاعلى اداء باقل سحب طاقه ممكن، اقل وات مسحوب. ويمكن انا شرحت الفكره دي بشكل مفصل اكتر في فيديو سابق، هسيبه لك في الاي اللي فوق وتحت في الديسكربشن. فده اللي بيخلي المعالج ده مشهور والشركات بتحب تستخدمه. بعيدا عن الكلام النظري خلينا نتكلم بشكل عملي. اداء الموبايل ده في الاستخدام اليومي كان سلس ولطيف ومريح وما كنتش متضايق منه ابدا، بالرغم انك لو رجعت لمراجعتي السنه اللي فاتت للنوت 11 كنت هتلاحظ ان انا قلت لك انه اداؤه فيه شويه تقل. والسلاسه الواضحه في الموبايل ده عن الجيل اللي فات واضح انها جايه من اهتمام شاومي بالسوفت وير السنه دي وبالمي اي 14 اللي متحسنه بشكل واضح عن قبل كده في موضوع الاداء ده. حتى في مراجعتي اللي فاتت للريدمي 12 سي قلت لك ان اداؤه سلس، فواضح ان اخيرا شاومي بدات تركز في موضوع تظبيط اداء السوفت وير، وده شيء عظيم وهنتكلم عليه اكتر كمان شويه. مع العلم ان الموبايل اللي معايا هو نسخه ال 8 جيجا رام. اما اداء الموبايل في الالعاب فهو اداء متوسط، هتلعب اغلب الالعاب اللي تحبها بشكل مستريح لكن على اعدادات ضعيفه او متوسطه، وده المتوقع في الفئه السعريه دي. اما اداء البطاريه فانت عندك هنا 5000 ملي امبير مع معالج بيحفظ الطاقه زي ما قلنا. الموبايل قادر ان هو يصمد يوم من الاستخدام برغم وجود شاشه ساطعه وكمان ب 120 هرتز، لكن هيديك حوالي 7 ساعات سكرين تايم كل يوم. ولما تيجي تشحن الموبايل فالموبايل بيجي بشاحن سريع 33 واط، يقدر يشحن 55% في اول نص ساعه ويشحن الموبايل بالكامل من 0 ل 100% في ساعه و10 دقائق. على جانب السوفت وير فاعدادات البطاريه بتقدم ليك نظره على استخدامك وتنبيه لو تطبيق معين بيستخدم بطاريه زياده، وميزه حفظ البطاريه العادي والفائق عشان تستخدمه في وضع الطوارئ. ولو سحبت يمين هتلاقي تنبيه لو البطاريه سخنت، وامكانيه التحكم في كل تطبيق وطريقه تعامل النظام معاه، هل يسيبه دايما مفتوح ولا يحجمه دايما. في العادي النظام هو اللي بيتحكم في التطبيقات بشكل تلقائي بناء على استخدامك وفهمه لاستخدامك، لكن لو عاوز انت تتحكم بنفسك تقدر تعدلها من هنا. نيجي للشاشه، وببساطه دي الشاشه الافضل في الفئه السعريه دي. شاشه 6.7 بوصه بدقه فول اتش دي اموليد 120 هرتز بطبقه حمايه جوريلا جلاس 3، سطوع تلقائي يقدر يوصل لحد 750 نتس، وده في ظل ان المنافسين من سامسونج وريلمي واونر بشاشات اما تي اف تي او اي بي اس وبسطوع اقل وبتردد اقل كمان. صحيح انها مش بتدعم اتش دي ار ومش ادق شاشه في الالوان هتشوفها، لكنها اكيد هتكون افضل وتجربه ممتعه اكتر من باقي المنافسين. كونها شاشه اموليد فهي بتدعم ميزه الاولويز اون ديسبلاي، تقدر تخصصها كمان بالشكل اللي تحبه والالوان اللي تحبها، وفي امكانيه تخصيص الوان الشاشه بشكل متقدم والتحكم في معدل تحديث الشاشه. هنا مفيش تلقائي، هنا اما 120 او 60. واخيرا فثقب الكاميرا هنا صغير وده شيء لطيف، لكن الحافه السفليه كبيره شويه. في المجمل انت قدام شاشه مع وجود بعض السلبيات فيها اللي طبيعي تشوفها في الفئه السعريه دي، ما زالت هي الشاشه الافضل في الفئه السعريه دي. ولتكمله تجربه مشاهده المحتوى لازم يبقى فيه صوت قوي، وللاسف ده جانب مخيب شويه في الموبايل ده، لان احنا متعودين من سلسله الريدمي نوت اما ان هو يكون بسماعات ستيريو، وحتى لو ما كانش بسماعات ستيريو كان صوت السماعه الواحده دي قوي. هنا حصل تراجع، اولا ما فيش ستيريو وده تراجع عن الجيل اللي فات اللي كان فيه ستيريو، والسماعه الواحده هنا كمان صوتها مش عالي ولا جودته احسن حاجه. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
لكن على الجانب السعيد فباقي منظومه الصوت من سماعه المكالمات والمايك ممتازين، وكمان في منفذ سماعات 3.5 مللي، وفي كمان موتور فايبريشن قوي بيتفوق على المنافسين بسهوله، لكن ما فيش دعم لدولبي اتموس. وفي حاجه لطيفه جدا في اعدادات الصوت، وهي انك تقدر ان انت تتحكم في صوت كل تطبيق بشكل منفصل، تقدر تشغل اصوات تطبيقات مختلفه مع بعضها. من جانب المكالمات بقى، فالموبايل بيجي بتطبيق جوجل للمكالمات، فللاسف ما فيش تسجيل مكالمات بشكل تلقائي ومن غير ما الطرف الاخر يعرف. لكن على الجانب السعيد والسعيد جدا واللي فاجئني، الموبايل فيه مستشعر تقارب حقيقي، وبالتالي تجربه ممتازه جدا ما شفناهاش بقالنا كتير جدا في سلسله الريدمي نوت ولا في الفئه المتوسطه عموما. بقالنا كتير بنشوف مستشعرات تقارب اللي هي بتاعه المكالمات يعني غير حقيقيه وبتعلق شويه وبطيئه شويه. هنا مستشعر حقيقي شغال بشكل ممتاز جدا. الموبايل بيدعم منفذ ميموري منفصل وشريحتين اتصال، والاثنين بيدعموا ال 4G. طبعا في نسخه ثانيه من الموبايل ده عشان ما حدش يتلخبط، هي بتدعم ال 5G، ودي معالج مختلف وبكاميرا مختلفه مالناش دعوه بيها، دي ما نزلتش مصر. اللي هنا هو ال 4G، والشبكه ما واجهتش فيها مشكله. الموبايل بيجي بتصميم بسيط بلاستيكي بالكامل لكن بظهر فروست، وبيدي شكل شبه الازاز بالظبط من بعيد. للاسف ملمس ده مع اللون الاسود بيلحوس بسهوله اول ما تمسكه، لكن باقي الالوان بيبقى شكله مميز جدا. ظهر الموبايل وحوافه مسطحين، وحده الكاميرات مرفوعه حاجه بسيطه عن الظهر. موبايل سمكه كويس حوالي 8 مللي، ووزنه كمان مش تقيل قوي 184 جرام، لكن حجم الموبايل نفسه كبير شويه. جوده بناء الموبايل قويه، فتحسه موبايل متماسك وقوي في الايد، ده غير ان هو مقاوم لقطرات الماء والغبار بمعيار IP53. منفذ السماعات هنا موجود بالاعلى، والبصمه موجوده على الجنب، وهي بصمه سريعه ودقيقه ويعتمد عليها. طبعا الموبايل فيه فيس انلوك برضو، لكن بالكاميرا بس، فمش شيء عملي قوي. الموبايل بيجي براديو ومستشعر تقارب حقيقي وجيروسكوب ومستشعر اضاءه واي ار بلاستر اللي هيخليك تستخدم الموبايل كريموت، لكن للاسف ما فيهوش NFC. والمنافسين من سامسونج عندهم الميزه دي بالذات، ان الميزه دي هتبقى مهمه السنه دي مع قرب اطلاق المحافظ الذكيه على الموبايل، ابل باي وجوجل باي وسامسونج باي والكلام ده، فبالتالي لازم شاومي تهتم بتواجد الميزه دي عندنا. اما علبه الموبايل فبتيجي بشاحن 33 واط وسلك تايب سي تو تايب A ودبوس الشرائح وكفر سيليكون بيحمي منفذ الشحن وسكرين بروتكتور ملزوق على الموبايل جاهز. الموبايل بيجي بكاميرا 50 ميجا بكسل بحجم 1 على 2.7 بفتحة عدسة f1.8، كاميرا تانية بزاوية واسعة 8 ميجا بكسل، وكاميرا ماكرو 2 ميجا بكسل، وسيلفي 13 ميجا بكسل، ويصور فيديو لحد فول HD بس. عمليا الكاميرا الخلفية بتقدم أداء جيد جدا الصبح بألوان ومعالجة جيدة، تفاصيل مقبولة وديناميك رينج حلو. أما بالليل فالوضع مش أحسن حاجة. ده كلام سريع كده للمستخدم العادي. أما لمحترفين الكاميرا خلينا نفصل شوية. الصور الصبح بتطلع بمعالجة كويسة، ألوان حية أقرب للحقيقة، تقدر تزودها شوية مع ميزة ال AI، لكن بيواجهها مشكلتين: المبالغه في التباين وده اللي بيخسرها التفاصيل في المناطق الغامقه، وممكن يظهر كمان شويه نويز. بالليل الالوان بتقل والتفاصيل بتقل والنويز بيكتر. لما تستخدم الوضع الليلي اللي هو موجود على الكاميرا الاساسيه بس، بيحسن الالوان بشكل واضح وشويه تفاصيل زياده، لكن لسه النويز بيفضل موجود. السيلفي بتدي صور الوانها لطيفه، الدايناميك رينج مقبول لكن بالتفاصيل قليله. اما تصوير الفيديو اللي اخره 1080p زي ما قلنا، مش اعلى تفاصيل ممكنه ولا احسن دايناميك رينج. كسوفت وير الموبايل بيديك وضع التصوير الاحترافي وكمان تصوير بورتريه جميل. في المجمل تقدر تقول ان الكاميرا هنا متوسطه حلوه مع بعض نقاط الضعف، ودي حاجه طبيعيه في الفئه السعريه دي، ولكنها مش احسن من المنافسين ولا اسوأ من المنافسين. السوفت وير هنا هو MIUI 14 على اندرويد 13. زي ما ذكرت من شويه، فالواجهه واضح انها بقت سلسه ولطيفه جدا في الاستخدام، فواضح اهتمام شاومي بموضوع الاداء ده في الواجهه. حسب كلامهم فهم اعادوا بناء برمجه نواه الواجهه دي من الصفر، وعلاقتها بقى بالكيرنل ومجدول المهام. ومجدول المهام ده اللي هو جزء السوفت وير اللي بيتحكم في توزيع المهام على المعالج والميموري والكلام ده. كل الحاجات دي اتبنت من الاول وتحسنت عن قبل كده، وبالتالي شفنا الاداء اللي بقى مميز في الموبايل ده عن الجيل اللي فات. ده على جانب الاداء. اما على جانب المميزات فهي ما اختلفتش كتير. يمكن الميزه اللي اتضافت جديد هي مثلا امكانيه ان انت تعمل فولدر كبير، ودي حاجه شكلها لطيف الحقيقه. في بعض الحاجات اللي اماكنها اتغيرت في السيتنجز، فمثلا بقى عندنا تطبيق سكيورتي. التطبيق ده هتلاقي فيه كذا حاجه جوه، تقدر مثلا تقفل التطبيقات منه اللي هي الاب لوك، تقدر تخفي التطبيقات اللي هي هايد اب، تقدر ان انت كمان توصل للجيم تيربو اللي بيساعدك ان انت تضيف شويه اضافات على اللعبه وتحسن اداء الالعاب وتمنع الازعاج في الالعاب. ده غير بعض الاضافات اللطيفه زي ان انت تنظف الذاكره واداره الاذونات اللي بتديها التطبيقات منه. ميزه السايد بار لسه موجوده، تقدر توصل منها لميزه الفيديو تول بوكس. والفيديو تول بوكس دي ميزه بتتيح ليك بعض الادوات اللي تقدر تشدها من الجنب. الادوات دي منها او اهم ميزه فيها هي انك تقدر تشغل الفيديو والموبايل مقفول فتسمع صوت بس. ميزه نسختين من نفس التطبيق، وكمان المساحه الثانيه لسه موجوده. ومميزات الكاستنج او عرض الشاشه بتاعه الموبايل وعرض محتوى الموبايل على شاشه كبيره لسه موجوده وهي ممتازه في شاومي. بيبقى بس حاجه نتمنى ان شاومي تصلحها وتحسنها في الميو اي: سياسه التحديثات وسرعه التحديثات وترابط التحديثات مع الاندرويد. فدي
فدي حاجه مش واضحه قوي. شاومي بتتاخر شويه في التحديثات، وتحديثاتها مش واضحه قوي في اغلب الموبايلات، ده غير موضوع عدم الترابط مع الاندرويد ده. فالواجهه اصلا مبنيه عشان تكون في الصين، والصين مش مربوطه بنسخه جوجل من الاندرويد، وبالتالي بتلاقي الواجهه مهتمين بيها قوي في الصين، لكن بره الصين مش بتلاقي نفس الاهتمام ده. وبالتالي برضه بتلاقي مميزات موجوده في الاندرويد مش مبنيه في الميو اي، او الميو اي بيستخدم المميزات دي بس عاملها هو بنفسه مع انها موجوده في الاندرويد. حاجه مثلا زي نوتيفيكيشن هيستوري موجوده من فتره في الاندرويد ولسه لحد دلوقتي ما وصلتش للميو اي. فدي حاجه اتمنى ان هم يهتموا بيها في النسخه العالميه، انها تبقى اكثر ترابطا مع الاندرويد نفسه، تبقى ماشيه معاه في نفس السكه. الخلاصه ان الريدمي نوت 12 قدم لنا اداء سلس، شاشه هي الافضل في الفئه السعريه دي بلا منازع، وكذلك الشاحن ال 33 واط السريع، وموتور الفايبريشن القوي، واخيرا مستشعر تقارب حقيقي يعتمد عليه. وطبعا يعيب الموبايل عدم وجود NFC، والصوت اللي فيه تراجع، والتصوير الليلي اللي مش قد كده. لما تبص للمنافسين زي ما قلت لكم، الموبايل بيجي من 6300 لحد 7000 ونص. فالمنافسين اللي في الفئه السعريه دي هنبص مثلا على سامسونج، عندها ال A23 ده بسعر ارخص شويه، او ال A14 لسه هينزل تقريبا، اول نسخه منه هتبقى ب 7400 في اخر الفئه دي. والموبايلين بيقدموا اداء يمكن يكون متقارب على الورق من الموبايل ده، ولكن الموبايل ده هيتفوق عليهم بالشحن الاسرع، بالشاشه الاحسن، والتجربه الاكثر تكاملا. ونرى على الناحيه الثانيه عندها منافس جديد وهو الاكس 7A، موبايل بمعالج هيليو G37 وشاشه TFT، والتاكيد ده اداء اقل من المنافسين سواء هنا او حتى سامسونج. ريلمي الناحيه الثانيه تقريبا ما عندهاش حاجه رسميه لسه في الفئه السعريه دي. يمكن هتلاقي ممكن الريلمي 9i، لكن كمان ممكن تلاقيه مش رسمي، مش بضمان يعني، وهو قريب من سامسونج، بحيث ان انت بتلاقي برضو اداء متقارب قوي من هنا، لكن برضو هنا الشاشه احسن والتجربه متكامله اكتر. فيفو عندها منافس وهو الواي 22 بسعر ارخص شويه، برضو شبه سامسونج، اداؤه هيكون متقارب شويه على الورق، لكن نوت 12 بيقدم شاشه احسن وشاحن اسرع وتجربه اكثر تكاملا. وبالتالي بعد المقارنه مع كل المنافسين دول، اقدر اقول ان الريدمي نوت 12 هو ببساطه الموبايل الاقوى في الفئه السعريه دي، المتواجد بشكل رسمي وبالضمان. وبس كده، سلام.